والأدبية. كان آخرها مسابقة شعر صنعنا التي أقيمت في مدينة الدار البيضاء تحت عنوان أصداء التغيير في المركز الأمريكي للفن. شارك وفازت قصيدته بالنشر في ديوان إسراقات شعرية التي نظمتها دار الشعر المراكش بدعم من وزارة الثقافة والشباب المغربية ودار الثقافة بالشارقة لعام 2023. فاز بالمركز الأول في المسابقة الشعرية اليوم العالمي للغة العربية التي نظمها اتحاد طلاب الناطقين باللغة العربية في الرباط تحت رعاية منظمة الإيسيسكو لعام 2023. وكذلك شارك في أمسية شعرية ضمن فعاليات مهرجان طنجة الدولي للشعر كضيف الشرف والعديد من المهرجان ومهرجانات. أقدم لكم الشاعر اليماني أحمد، تفضل. السلام عليكم الحضور جميعا، الشعراء والشاعرات وجميع الحضور المهتمين بالكلمة الجميلة، والشكر كذلك موصول للسيد والشاعر ياسين جناني وللمدرسة الوطنية للسمع البصري. صراحة يوم كهذا يوم مشهود ويعجز صراحة اللسان أن يعبر فيه وأن يصف مدى دهشتنا ومدى فرحتنا بهذه المناسبة العظيمة التي تهل كل عام في هذا البلد الجميل المغرب. ولأن المناسبة اليوم شعرية فيجب أن يكون كل كلامنا شعرا ولا نطول عليكم. صراحة لقد طفت في كل الشعوب فلم أجد كما المغرب العربي شعبا وموطنا، فقد حل كل الطيب والحسن فيهم جمالا وأخلاقا وخلقا مزينا. لهم في كل أضراب المعالي علامة أصالة تاريخ ونهضة عصرنا. بلاد حباها الله حسنا وعزة وباركها بالخير أمنا ومسكنا، فعاشوا ودامت أرضهم وبلادهم تسير على خير وترقل في الهنا. وصراحة مدينة الرباط مدينة ساحرة جدا، ولا تدع الشاعر حتى يقول فيها قصيدة. قلت في قصيدتي بعنوان الرباط: يا فاتن الحسن لا تورثنا الألم، قم غادر الآن واترك بيننا رحما. قد اكتفينا برؤيا منك تسعدنا، فكيف ترضى لنا من بعدها الألم. قد كان أقصى أمانينا سعادتكم، فكيف نحرم منك العطف والكرم. يا من شغفنا به حبا ألست ترى أن لعينيك نهوى الروض والأكما. هذه الرباط على شطآنها اتكأت وغازلت في الغروب الشمس والنجم، ورد وزهر تدلى فوق أنهرها وقت الأصيل، فزان القاع والقمم. كأنما الله دون الشرق أوهبها حسن العروبة لا صنعاء أو هرما. والله ما رسمت كف امرئ مدنا كمثل ما ربنا في أرضها رسما. وشكرا. من يمن الإيمان والحكمة إلى مغرب العز، تحية طيبة وحرة. ونود نشكر أيضا على جميع القائمين والذين سهروا من أجل أن ينجح هذا الملتقى. قصيدة عاطفية نوعا ما بعنوان ضيف الهوى. صراحة احترت ماذا أقول، وفي الأخير قررت أن أقرأ عليكم قصيدة كتبتها ليلة البارحة. جديد نعم، حصريا. لاح لي طيف فقلت عسى، رق في الحب الذي كان قسى. لعت لي في الشط موجا فهفا، لك قلبي وبعينيك رسى. لامسي روحي نشيدا موجعا، وأفانيني حديثا مؤنسا. لامسي دربي على الحزن مشى، فيه حظي وانطفى منتكسا. قد قطعت العمر بحثا في السراب، آه من دنيا على الحزن تذاب. ومن الوهم وأحلام العذاب، إن يكن أمس قضى حزنا وراح. فلماذا اليوم أحيا وسط أشباح الجراح. حلوتي هيا إلى شمس الغد المنتظرة، ودع الماضي هنا أو تناسي أثره.
أنا قد ضقت بترديد نشيدي ولكم قلت أسلوه فناداني بعينيك الألم في الهوى والحزن يحلو للنغم هات كفيك وضمي جبهتي ويدي واستغلي حلوتي ما أبقت الأيام في من هواك عندما فجر الأرض دوية لم يكن حبك عندي عابرا عفويا كان إعصارا عظيما وشعرا أبديا قد أصرت الورد فيه خالصا بيدي نامي أنت وخلي لليالي مقلتي هذا ما عندي لك فما عندك لي من هوى يملأ قلبي وسنا في مقلي ورحيق ينسني ما بالدهر قد مر علي يا سنة العمر إذا الليل بدربي أظلم ودعوت النجم كي يأتي فلم يتكلم يا نشيدي وأنا لو لم أحبك أبكم إن حبك سيف مؤلم فدعيني أتألم. قصيدة أخرى نهديها لمدينة الرباط ولجميع سكان الرباط الجميلين طبعا وعلى رأسهم ياسين. لأنك ربيت هذا الفتى فأورق بالشعر والمعجزات مسحت على عوده فانثنى يحاول في وجهك الكائنات يسامر في البحر ضوء النجوم ويهمس بالشعر للفاتنات ويشدو فترقص في لحنه رمال الشواطئ في الأمسيات ويهتز قاع المحيط له وترنو السحاري فيه الحياة صببت بجنبيه طهر الشعور كما ذاق عبد معاني الصلاة وأسقيته من يديك الهوى وطهرته من خلل المومسات أتاك كما الطفل فردا يتيما يصارع دنيا من المشكلات أتاك وفي جفنه همة وفي روحه ترتمي المعجزات أتاك أيا أندلس الهاربين وآخر كأس بسحر الظمات رباط الهوى وانسكاب الرؤى وحفل المشاعر والأمنيات تهادين كالماء من كل صوب بتاريخ مجد من الذكريات رباط الشواطئ في ناظريك مياه سيظمأ منها السقات وفيها توالى المحبون شرقا وغربا وصديت كل الهوات غروبك صمت الرحيل الجميل لدهر من اللحن والأغنيات بوسطك ماتت حضارات قوم وما زال في الموج تجري الحياة كأن الشواطئ قالت لهم ستفنوا جميعا ستفنوا كموج نما ثم مات أنا آخر العاشقين فماذا تخبئ لي في هواك الحياة.